السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. اسعد الله مساكم بكل خير حبايبي الكرام. طبعا حبايبي، البارحة نزلت فيديو انه اللي مقدمين للخارج السادس ابتدائي، ثالث متوسط، العام قدموا وما امتحنوا ويعتمدون على تقديم التقليص العام، العفو حبايب. هذا طبعا من قالوا لي تربيه الرصافه هيك، رجعت سالتهم مرة ثانية وكررت السؤال مرتين. طبعا حبايب، هسه الامر يعني من وضحوا لي اكثر انه يعتمدون طلاب باع، بس انتبهوا عليه، طلاب السادس ابتدائي والثالث متوسط فقط اللي قدموا العام ما امتحنوا، تعتمدون على تقليص هاي السنة، تعتمدون على تقليص هاي السنة حبايب. عوفوا التقليص مال العام، تعتمدون على تقليص هاي السنه. كررت السؤال مرتين على التربية وقالوا لي يعتمدون على التقليص مال هاي السنه. خوش حبايب، مثل ما قلت لكم، الخارجي اللي قدموا هاي السنه، هاي السنة اللي انفتح التقديم قبل يومين تقريبا، قبل 3 ايام تقريبا، قبل 3 ايام من انفتح التقديم حبايب، ما مشمولين بالحذف. لحد الان ماكو قرار بخصوص الحذف لكم. مثل ما قلت لكم، ترككم في حفظ الله ورعايته.